ايوه هيجيب لنا فراخ. انت يا بيه انت هات لنا فراخ، الواد تعبان، امه قاعده عندي عشان اكله واشربه. فراخ يا حبيبتي، فراخ ان شاء الله. اللي مالكش دعوه، يعني ايه؟ هو مش انت راجل البيت؟ ده اخويا وامي قاعده عندي عشان اكله واشربه. واشمعنى اخواتك انت بتجيب لهم كل حاجه؟ وانا ان شاء الله اعمل لك ايه؟ انا قاعد ولا شغله ولا مشغله، هجيب لك منين فلوس؟ ما حلتيش حاجه غير الترنج اللي لابسه تاخديه. امال اشمعنى اخواتك اول ما بيجوا اعملي اللحمه، اعملي الفراخ، ايوه مش عارف ايه؟ اشمعنى اخواتي واهلي بتعمل معايا كده؟ ده بيقول لي ايوه، ده اللي كان تعبان، ده بيبجح فيا. بقول لك يا شيخ خليه يروح عند امه وابوه، مش هيقعد عندي. اقول لك على حاجه، عايزه تمشي معاه مع السلامه، يعني علامه اشكالكم انتوا الاثنين. طب ماشي، احنا هنوريك. لكم القرف انتوا الاثنين. انا مالي، انا متجوزك انت، انا ليه دعوه باخوكي يجي يقعد عندي؟ والواد ما شاء الله المصيبه سيره فراخ صوته لعلع، اللي عامل نفسه تعبان لكم القرف. بقول لك ايه، انا جات لي فكره حلوه. فكرة ايه؟ ممكن نسرق الشقه. نسرق ايه؟ دي شقتي، انت عبيط؟ نسرق قوي فلوس مخبيه، نسرق شاشه نروح نبيعها عشان نجيب اي اكل. هنخش دلوقتي ونشوف في فلوس ولا مفيش. طب يلا. يلا يلا يا ابني ندخل نبص. استنى يا ترى بيحطوهم فين؟ استنى كده هو بيشيل الفلوس هنا على طول. يمكن شيء اهي. استنى نشوف شايل كام. الله، 300 جنيه اهم. حلوين، هيجيبوا فرخ. اكيد، يلا بينا. يلا. هنجيب فرخه، هنجيب فرخه. لكم القرف. كويس ان هم مشوا. اخش انا اجيب الفلوس بقى عشان ابعت اجيب ايه؟ عشا، اتعشى. انا كنت سايب 300 جنيه هنا، راحوا فين؟ يبقى اكيد سرقوني ومشوا عشان يجيبوا فراخ.